السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعار السيارات ليوم 4 سبتمبر 2021. خاوتي جبناكم السيارات اللي وضعتوها في التعليق. خاوتي اللي خصته أي سيارة يكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. 308 l'année 2017، الطاقة مازوط، المحرك 2.0، 180 chevaux، علبة سرعة اوتوماتيك، ماشية 72,000، اللون أسود، carte grise صافية. خوتي السيارة عطاولو 335 مليون، موجودة في البليدة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. 208 Allure l'année 2019، الطاقة مازوط، المحرك 1.6، 115 chevaux، ماشية 97,000، carte grise صافية. خاوتي السيارة عطاولو 277 مليون، موجودة في خنشلة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Micra 2012، الطاقة بنزين، محرك 1.2، 80 chevaux، ماشية 293,000، carte grise صافية، الموتور 10/10، suspension 10/10. خاوتي السيارة ما فيهاش صبيغة، السعر مولاها راه يقول 115 مليون قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في تيبازا بوسماعيل. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Clio 4 GT Line l'année 2019، الطاقة مازوط، المحرك 1.5، 85 chevaux، ماشية 89,000، اللون رمادي فضي، carte grise صافية، صبيغة double zéro. خاوتي السيارة عطاولو 315 مليون، موجودة في الجزائر شراقة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Polo R-Line l'année 2021، carte grise صافية. خاوتي السيارة موجودة في اللون الأبيض واللون الأسود، السعر مولاها راه يقول 575 مليون prix fixe. خاوتي السيارة موجودة في الجزائر باب زوار. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Tiguan 2019، الطاقة مازوط، المحرك 2.0، 140 chevaux، ماشية 109,000، اللون رمادي champagne، carte grise صافية، صبيغة double zéro، retouche double zéro. السعر مولاها راه يقول 610 مليون قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في الجزائر شراقة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Compass 2013، المحرك 1.2، 75 chevaux، ماشية 430,000، carte grise صافية، السعر مولاها راه يقول 140 مليون prix fixe. خاوتي السيارة موجودة في عين تيموشنت. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Symbol 2018، الطاقة مازوط، المحرك 1.5، 85 chevaux، ماشية 134 ألف، اللون بني chocolat، carte grise صافية. خوتي السيارة عطاولو 201، موجودة في سوق هراس. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Kia Rio l'année 2015، الطاقة غاز، المحرك 1.4، 107 chevaux، ماشية 193 ألف، carte grise صافية. السعر مولاها راه يقول 200 مليون قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في برج بوعريريج. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Aveo 2009، الطاقة غاز، المحرك 1.5، 85 chevaux، اللون رمادي فضي، carte grise صافية. خاوتي هالسيارة فيها غاز 2018، السعر مولاها راه يقول 102 ملايين قابل للتفاوض. خاوتي السيارة موجودة في عين الدفلة. قراو Citroën Jumpy l'année 2021، الطاقة مازوط، المحرك 2.0، 120 chevaux، الوثائق رخصة مجهد. السعر مولاها راه يقول 460 مليون prix fixe. خاوتي السيارة موجودة في بومرداس. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها.